يوم مبارك دكتور ميشيل عبس، الأمين العام لمجلس كنائس الشرق الأوسط المنتخب حديثاً. نبارك لك من المركز الأنطاقي الأرثوذكسي للإعلام، ونتمنى لك التوفيق في مهمتك الجديدة. في هذا اللقاء سنحاول أن نلقي مع الدكتور ميشيل عبس الأمين العام الجديد الضوء على البدايات وواقع اليوم. حضرة الأمين العام، وقد باركنا لك بهذا المنصب، نطرح السؤال الأول: ماذا عن رؤيتكم لما ينتظر المجلس من مهام وشهادات في هذا الشرق الأوسط، خاصة في ظل واقع اليوم؟ شكراً لكلمتك دكتور توما. ماذا ينتظر المجلس؟ يعني أنا بسأل ماذا لا ينتظر المجلس؟ هنا نأتي إلى سياسة العمل والتوجهات العامة. المجلس عرف تاريخياً بتخصصه وقدراته في الخدمة الاجتماعية، وكان الله يرحمه مثلث الرحمات الناطيوس الرابع يقول لي انتم قوايا بهالمجال هيدا، خليكم فيه، اشتغلوا في بقية المجالات ما كنا قوايا فيهم. هاي مجالات اللاهوتية الدينية الشبيبة كانت لا بأس بها، المرأة، حقوق الإنسان إلى ما هنالك. بهالفترة عم نرجع نقوي. هلا طبعا الشق الإغاثي الاجتماعي التنموي بعده الأقوى، لسبب وحيد انه هذا الشق اللي اكثر شيء في طوارئ وفي حاجه انه يصير في دمار. قبل ما اعمل له نشاطات ثقافيه للمدمر بدي ارمم له بيته المدمر تيقدر يقعد ببيته ويامن متعايشه بكرامه. بدي امن له مهنه، بدي امن له مورد رزق الى ما هو. فاذا المجلس في طبعا الشق الدياكونيه او الخدمه الاجتماعيه مستمر منذ عقود وما زال مستمرا، وكرماله عم بيزيد للاسف جدا، لانه ما بيزيد هذا الا بحالات الطوارئ والكوارث. وفي الشق الثاني اللي هو عم نشتغل عليه اللي هو الشق الاعلامي، والاعلام في المجلس ليس ناطقا باسم المجلس. نحن شغلتنا بالاعلام ان يكون الاعلام بين ايدينا اداه تثقيف. طبعا في الشق اللاهوتي كمان، اللاهوتي الاجتماعي اللي هو صار ناشط جدا، وما في شك انه في عنده انجازات لا باس بها حتى الان، من الحوار بين الكنائس، من الحوار مع غير المسيحيين، منها النشاطات الروحيه الاجتماعيه. في برنامج له علاقه بمواساه ومساعده من تعرض لحالات العنف والرعب والقهر الى الخروج منها. اول ناحيه عندي هي حجر الاساس، هو المجلس وتنظيمه. المجلس هو حجر الزاويه للعمل المسكوني، والعمل المسكوني يشمل ما بين الكنائس وباقي المجتمع. والمجلس يحتاج الى تطوير بالتنظيم. بدنا نستمر فاذا في بناء البنى التنظيميه والاداريه للمجلس، لحتى نكون قادرين انطلاقا من بنيه متينه ان ننطلق الى المجتمع. وهذا لن تدوم طويلا لانه كثير اسس موجوده بحاجه انه نتممها. انطلاقا من ذلك سوف نقوم ببرامج اضافيه، اولا بالنسبه لليوث اديوكيشن، الشبيبه والتربيه. وفي حدا عم يحضر لي برنامج اولي لانطلاقه اذا مش هالقسم بالقليله هالبرنامج هالنشاط هيدا. وفي قسم بعده باول وبعد بالتفكير الاولي فيه، اذا مش قسم خلينا نسميه توجه كمان نحكي بمنطق الاداري، اللي هو بيعتبر التوجه نحو هيومن ديجنيتي، الكرامه البشريه. هذه كلمه كبيره وفضفاضه اذا ما قلنا شو المحتوى تبعها. المحتوى تبعها هي التعامل مع كل ما يسيء الى الكرامه الانسانيه. اضافه الى ذلك في برامج كمان على الطريق عم تتحضر، في اشياء معموله بغير دول، في شيء انعمل بسوريا، في شيء انعمل بغير دول رح ننقله لهون. تاهيل المهن، بالنسبه لي تاهيل المهني مفتاح اساسي. هذا عم بيقوموا فيه مجموعه الدياكونيه بسوريا بنجاح يبدو انه عالي جدا. وانا اؤمن بشيء يسمى ترانسفير فاليو او البايلوت بروجكت، وقت اعمل شيء نجح في مكان ما
ما في ارجع عيد الكره من جديد من سكوير 1 من نقطه الصفر. بنقل التجربه وبعمل لها التعديلات اللازمه الى حيث نقلته. الشيء المفرح دكتور ميشيل، يعني أنت هلأ في المكان المناسب، لأنك عم تحكي بألم وبفرح بالوقت ذاته، وعندك هذا التراكم المعرفي عن المجلس. مشان هيك حسيتك أنت وعم تحكي كأنك على الرجاء تعمل، لأن الشباب يمكن إذا عم يقبلوا على الإعلام ليسمعوك حتى يستعيدوا الدور الذي كان لهم، ويمكن بهمتك اليوم وبمعرفتك بالمشاريع والقضايا المطروحة في المجلس قد تساهم في عودة الشباب إلى هذا المجلس، لأنه بالنهاية هن الثروة اللي بدنا نبني عليها ترميم والتأهيل المهني وما شابه. إلهام الرب وحكمة صاحب الغبطة ومحبته. صحيح صحيح. مشان هيك هون بنيجي إلى السؤال الثاني والأساسي. على الصعيد الكنسي، هل هناك مواكبة لهذه الأفكار اللي عم تطرحها، وهي أفكار فعلا تعيد ترميم هذا المجلس من حيث الرؤية ومن حيث الوضوح في الأهداف التي قام على أساسها؟ سؤالك كثير بمحله، لأنه وصل لنقطة ما ذكرتها، لأنه بعتبرها من ضمن تنظيم المجلس اللي هي اللجان الكنسية. وأجيت على المجلس هلأ وجدت وقالوا له كيف في صعوبات أنها تنعمل، أن لا لجان كنسية للأقسام والدوائر والبرامج. طب أنا إذا ما عندي لجان كنسية أنا عشو بدي أشتغل؟ عمين بدي أشتغل؟ وبالتالي هلا اللي بلشت اعمله واللي قلته الكلمه الوحيده اللي قلتها وقت انتخبت وقفت حد البطرك، قلت لهم ارفدونا بناس من عندكم ارجوكم. وانا هلا رح بلشت اوريدي حمله حتى نتعين بكل قسم وكل برنامج وكل دائره ممنوع يشتغل ستاف بدون لجنه كنسيه بتوجهه، وهي شغلتها تسهل الامور مش صعبها. والاهم بالقصه اللي هي بالانجليزي بسميها regularity and reliability، انه هالناس مش انا مختارهم، هالناس رح يكونوا معينين من قبل القيادات الدينيه، وبالتالي بالانجليزي they are accountable to their leadership. يعني بده يكون عندهم نوع من الالتزام الجدي بعمل كل برنامج وكل قسم، وعلى الاقل بكون السكرتري تنفيذي اللي مسؤول عن هالبرنامج او القسم او الدائره او شو ما كان مغطى وعم يعمل شيء من ضمن اراده الكنائس، لانه نحن الكونستيتيوشن المكون تبعنا هي الكنائس. بس الكنائس صار عندها وعي كفايه اليوم، صار عندها كلها مؤسساتها. يعني القراءات الارثوذكسيه مثلا في دمشق تعمل عمل رائع يعني، وكل مؤسسات الكنائس الاخرى عندهم خبرات، واذا حطينا هالخبرات مع بعضها يعني بعتقد انه هيدي بتكون الذروه. والعقل الجماعي هو اساسا انا شخصيا ما بعرف اشتغل لحالي، سولو انا ما بشتغل. من هون دكتور ميشيل اللي عم تقوله صحيح، لانه العمل الجماعي اليوم وخاصه انه مجلس كنائس يعني يدوم كنائس العائلات المختلفه، وهذا يستدعي عمل جماعي والا بيفقد فرادته بيفقد قيمته. دكتور ميشيل، انت الامين العام الثامن لمجلس كنائس الشرق الاوسط بعد البرت ليستيريو، جابرييل حبيب، رياض جرجور، جيجي الصالح، مطران بول روحانا، الاب ميشيل جلخ والثريا بشعلاني. تأتي أنت من هذا التراث الكبير في عالم تغير وتبدل وتحول. يعني كانت اللقاءات قديما كما أذكر في أينابا وغير أينابا وإلى آخره، واليوم صار اللقاء أسهل بكثير بواسطة وسائل التواصل الاجتماعي. أنت تأتي اليوم يعني من باب جديد، خاصة بهذه الجائحة التي نعيشها، وكما قلت هذا يساهم في لقاء الأخوة أكثر فأكثر للتبادل الآراء، للتنفيذ، للتخطيط إلى آخره. إذن هناك رؤية جديدة اليوم تأتي من هذا التراث. كيف ستترجم حضرة الأمين العام هذا التراكم التراثي المعرفي عبر أساليب الخدمة المتجددة اليوم، عبر وسائل التواصل الاجتماعي أو عبر مفاهيم الشباب الجديدة في الإعلام وفي التعاطي معهم؟ كيف تنظر إلى هذا الأمر اليوم؟ هلا التراكم التراثي هو تاريخ، هو ذاكرة تاريخية،
وأنا عندي جزء من هالذاكرة وغيري عنده جزء من هالذاكرة. هلا إحدى الأعمال العظيمة اللي عملتها الأمين العام السابقة هي أرشيف المجلس. هون بالطابق السادس فوقنا في غرف مثلين من أرشيف المجلس مصنفة بعلب، يعني اشتغلوا فيها 3 أشخاص اختصاصيين دوكيومنتيشن، توثيق وبرمجة مكتبات إلى ما هناك. فقاموا بهالعمل وخلص 3/4 تاريخ المجلس. شغلتنا هلا نكمل بالمرحلة اللي قادمة، بس كمان في أقسام غير موجودة بدنا نجيبها من القاهرة، وقد نأخذها من بعض المؤسسات الثانية اللي عندها أوراق من عندنا. وهيدي كلها الاستثمار اللي بده يكون ما فيه أكد لك، بس في حدا نقترح علي الأسبوع الماضي يشتغل على تاريخ المجلس. بدي اشتغل على الذاكرة التاريخية وعلى الأورجانيزيشن كلتشر، على ثقافة المؤسسة. بدنا نشوف قديش فينا نشيل بعض التقارير القديمة، بعض الأحداث القديمة، بعض المناسبات القديمة نعرضها نحطها أكثر، ونستعمل هون نيجي للميديا ونستعمل الميديا لنروج لها أكثر. نحن بحاجة إنه نقوي الإعلام والتواصل أكثر، لأنه الشبيبة اليوم توصل بهالطريقة. وإذا ما كنت قادر إني التقى فيها بالقليل بوصل لها مساج، رسالة أقلها قيمية وأكثرها إيمانية. نحن بحالة انعدام القيم في المجتمع العربي 3/4 صار هيك بسبب الحروب والتشرد، وبالتالي التفكك والولاء الاجتماعية والفقر وما ينتج عنها من عدائية ومن كراهية بين الناس بسبب الحاجة والفاقة. صحيح. حضرة الأمين العام، انطلقت من نقطة أساسية جدا ويركز عليها أسد رستم، بيقول إذا ضاع التاريخ ضاعت الأصول. فهذا البناء اللي أنت عم هلأ تجدد وترمم يقوم على هذا التراث وعلى هذا التاريخ كما قلت مشان مستقبل أفضل وحاضر ألمع. ما بدي أخذ من وقتك كتير، ولكن يبقى السؤال الأخير. أنت صحيح اليوم أمين عام لمجلس كنائس الشرق الأوسط لكل الكنائس، ولكن تأتي من العائلة الأرثوذكسية. بماذا أوصاك غبطة البطريرك يوحنا العاشر وأنت في هذه الخدمة المسكونية المطلوبة اليوم أكثر من أي وقت مضى؟ أوصاني بكلمتين وجميلتين جدا، وتعرفوا أنه صاحب الغبطة يتكلم ما قل ودل، واللي بيعرف عمقه بيعرف انه يقصد فيها. الله يباركك وعمول شغلك. بدي احاول اعمل شغلي وما راح اوفر حدا انه يساعدني ان كان باجر او بغير اجر. يعني زوجتي فريده اللي بتعرفوا من عنها منيح، فريده حداد، هلا بدك تشتغلي معي بالمجلس في اشياء بدك تساعدي فيها، لانك عندك اشياء كثير بدك تقوليها للشبيبه. وفريده اختصاصها اكثر هو باللاهوت طبعا، بس عندها خبره عريقه بالتريننج وبالبروجكت رايتنج، كتابه المشاريع اللي هن مفتاح انتاج المشاريع، تحويل الافكار والحاجات الى مشروع وتسويقه بين مزدوجين في الخارج. رح اطلب منها تعمل تريننج. طبعا هلا في كثير زملاء واصدقاء بالكنيسه رح نطلب منهم يساعدونا، لانه بنيان الراسمال البشري للمجلس هو الاساس يقدر يكون فاعل. بدون راس مال بشري ما فينا نعمل شيء، والراس مال البشري بده تدريب، بده انتماء. تدريب بلا انتماء ما بينفعني. انا اي واحد من برا مستشار بجيبه بيعمل لي فاند ريزنج او بيعمل لي العمل بدي، بده يكون تدريبه جزء من ايمانه. واللي بدي اقولها لاولادي ولا اولادي انه شلوشنا هون كمسيحيين 2000، نحن من 2000 هنا ما في شيء بأبع. بدنا بهالمنطق بدنا نشتغل، بهالمنطق بدنا نبقى نستمر ونضل نشع، لانه نحن ملح، والملح ما بيجمعوه بإناء صغير بجبل، بده يكون ملح مرشوش لكي يطيب الطعام، وهذا دورنا نحن كملح. عزيز الأمين العام، دخلت إلى ست فريدة حداد، ونحن نعرف أنها يعني من ثروات هذه الكنيسة الفكرية والعلمية، ولما كتبت أعطني هذا الغريب أدركنا أن لا غرباء في هذا الكون، وأنه المسيح موجود في كل عمل نقوم به. حضرة الأمين العام، نتشكرك ونبارك لك من المركز الأنطاكي الأرثوذكسي
للإعلام، وقواك الله. شكرا. شكراً. نهارك سعيد.